وما اسموش سي سليمان، ماهوش بسي اسمه الحقيقي سي كمال، ومش بوليسي ما يسرقش الناس سردان. كمال دواتيكي يلبس شخصيته لبسان، في اسمه ينسيك بلا défaut بلا défaut، جي مثلك monsieur tout le monde، بلا défaut بلا défaut، اضمارو ديما très très bien. Très bien. ملي بدا يعمل في carrière وش لا غمزته charisme، لا وقف ولا عمل marche arrière، لا عمل مشاكل ولا بلبيز، يعمل في الفم من غير barrière، خدم وما سلش les prises، يجيك حتى من الفريجيدير. كنت رمضان تقول كعبة بريك ويعاودوا فيه توا أكثر من 15 ans. شوف لي حل وفاء وتواتي بسيوة شكونهم ses patients. شعب تونسي بلا défaut بلا défaut، جي مثلك monsieur tout le monde، بلا défaut بلا défaut، اضمارو ديما très très bien. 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 دكاك وبليد ضمارو mignon، يعيش كيف فريد مع المهبلة، وفي كل سيت كوم تواتي ال patron، عسا حرصان في البانيا يا تونسي اسأل عليه les enfants، تفرجوا فيه أكثر من بوكيمون، كبار وصغار sa façon، يبنوتيزينا في التلفزيون ملي كانت بال antenne، عمور العام سي كمال، شوفوا كان شافوا الهلال، وكل générique اسمه الأول، كان عالأعمال كان عالمال اسمه الأول أبو عيال. Oui c'est bon، عندي بو ننسى معاه ال télécommande، عندي بو نتفوخر بيه على ساعو. سي سليمان سي سليمان سي سليمان عندي في الدار، سي سليمان سي سليمان سي سليمان سيق عمار، سي سليمان سي سليمان سي سليمان بابا la star، spécimen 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 ليكي فرار. ميرسي مهدي ارتويم، يعطيك الصحة. ميرسي مهدي. أنس مرحبا. عايشك مرحبا عايشك. قبل كل شيء سي كمال. والله لا يعطينا ما يغلبنا. شوف خاطر شفنا فيه بدرة فنان. أنس الكبير ولا الصغير؟ أنس الصغير. أنت الصغير، أنتم زوز أخوة؟ زوز أخوة. إنه بوك يكون كمال التواتي. فخر ليا باش يكون بابا كمال التواتي، كي راه العباد الكل تحبه ومعناها تقدره وعنده carrière كبيرة، معناها نجم نكون كان فخور بيه. يقولوا لك ولد سليمان الابيض، ولد كمال التواتي، كيفاش يقولوها الناس؟ ديما ولد سليمان يعيطوا لي. ديما ولد سليمان. تشوف شوف لي حل، انت من les fans نتاع شوف لي حل ولا لا؟ كل يوم نستناو شوف لي حل ونتفرجوا فيه، كي العائلات الكل معناها. تفصل ما بين شخصية البو وما بين الشخصية اللي يمثلها ولا لا؟ عندك كي نبدا نتفرج مع عبارة مش في بابا معناها ننسى اللي هو بابا جملة معناها. احسن séquence نتاع شوف لي حل بالنسبة لك انت؟ برشا هما. الاقرب لقلبك؟ وقتها في عيد الامهات، وقت اللي هو ما جابش هديه واسبوع جاب، وقتها قام يبكي، هذيك احسن لقطة. انس عندك موهبة بالتمثيل، وقتاش صرحت الوالد اللي هو ممثل كبير وقلت له بابا راني عندي موهبة التمثيل؟ لا من بكري انا ديما نقول له راهو ماذا بيا ندخل معناها لل domaine، وعلاش لا معناها شنو اللي ممثل. كيفاش كان يتعامل معاك؟ Bon هو ديما يقول لي معناتها تلاقي بقرايتك وكل شيء معناها ديما خلي لي القراية معناها الاولى. انت تو فين مستوى في الدراسة؟ انا troisième année سنة عام جاي باك. ظهرت في الحلقة الثامنة من سيت كوم زنقة باشا. صحيح. مع نجيب بن نصريه، خلي نشوفوا اللقطة هذه اللي ظهرت فيها للمشاهدين. ها ولدي ولا باس، ما تقوليش جاي تقيس في الدم في عمرك هذا. لا لا ما جيتش نتفرج شيخ على تصويرة تشارلي تشابلن كاو. Ah bon اي باهي. يعجبك تشارلي تشابلن؟ وشنو هما الافلام اللي يعجبوك نتاعو؟ Bon je préfère Les Temps modernes. Ah oui c'est un grand film. يعطيك الصحة. ياك هو مو واحد يهز لك ال moral. قل لي يا اخي، مش ولد حفيد سي حمده بالتجاني انت؟ اي انا هو. ايوه، خلي هكا العروق تجبد. انت صغير ما تثبتش. هيك الحانوت نتاعو، هذيك كانت حانوته. الله يرحمه. ايا مالك طلعت نتاعنا. اقعد اقعد، استنى في الحانوت، خليها عامرة مادام جيت. سي محمود يلوج على كريه، يا سي محمود يلوج على ايش؟ مين ما يسمعش يقول. و c'est un hommage هذايا الممثل الكبير حمده بالتجاني، لانه الحانوت هذيك نتاع الفرملي مقابلتها حانوت حمده بالتجاني الحقيقية، لانه كان بلاغجي هو، فهمتي، عنده حانوت تاع جلد. نصيحة اللي ديما تقولها له، او انت اليوم تحب تقولها له من خلاله، يمكن تقولها الجيل كامل من الصغار اللي اليوم يتفرجوا فيك ويتفرجوا في اعمال تونسية ويقولوا نحبوا نكونوا هكاك، نحبوا نمثلوا، احنا عندنا موهبة التمثيل. شوف، جيل كامل نقول له رد بالك من الوهم، راهو اسهل حاجة هي انك توهم روحك كذا. اذا تحب الحق عندك طموحات، يلزمك صادق مع روحك من داخل، يلزمك تحس بها الحكاية. اما ماهوش كي ريت انسان يمثل ولا انسان مشهور تقول يا نحب نولي مشهور كيفه ولا نحب كذا، معناتها باي ثمن كان. راهو المهنة هذه صعيبة، الفن، وراهو فما استسهال كبير، راهي مهنة صعيبة، راهو ميدان صعيب ياسر، يلزمك فهمت الانسان يلوي ركبته ويخدم ويطلع ويتثقف ويعرف، وخاصة يملى روحه يعني بالمراجع. يعطيك الصحة، نشكرك برشا أنس، يعطيك الصحة، نتمنى لك الباك ساعة عام الجاي إن شاء الله، ونتمنى لك زاد كيف كيف نهار آخر تجي قاعد بحذايا ضيف، عندك عمل سواء في السينما في المسرح، وإن شاء الله يا ربي نقولوا كل الفروع من الشجرة هذيا. donc شكرا ليك، يعطيك الصحة، ربي ينجحك. نحيي زاد ولدي الكبير زاد باش ما يغيرش. أي فهمتني، ولدي الكبير مالك اللي خذا الباك عام ناول وتوا يزاول في تعليمه الجامعي، ربي ينجحه وربي يوفقه. donc voilà، تحياتي ليه، تحياتي لزوجتي، فهمتني، اللي هي يعني هي الكل عنا، فهمتني، ربي يفضلكم لبعضكم. زوز اولاد وفهمتني لا وزوجها، فهمتني، هي السيدة معناتها هي الملكة في الدار. ربي يفضلها. شكرا أنس، نحييها، فهمت. شكرا ليك، ربي يوفقك. يعيشك.